السلام عليكم. Bon السلام عليكم خاوتي. La vidéo تاعنا تاع اليوم ماشي راح تكون podcast، mais راح تكون réaction على واحد les vidéos، واحد الحوايج يصراو غير في الجزائر برك. Oui يصراو في الجزائر. ال première vidéo اللي راح نديرو عليها réaction هي تاع هاد السيد اللي يبيع في السوق. انا كي شفت هاد la vidéo حسبت لي هاد السيد خرج من la série تاع The Walking Dead، parce que ماشي بنادم، هذا زومبي على بالك، وعنده واحد ال son يا بن عمي قمة في الازعاج. وهاد ال son سيتو في قدام من فيلم تاع هوليوود تاع زومبي، خرج normal. Eh oui zombie عايش في الجزائر. كاين واحد ال partie في هذا الفيديو جا سقساه واحد السيد شحال البطاطا، وهو كي جاوبوه ما جاوبوش normal 4 ب 20، non mais قال له هاك زعما t'imagines كاش قاوري والله جاي يشري عليه، ماشي تخلع. ها تشمش على روحك تا والله غير تحيروا. بالعقل خويا بالعقل، شحال بالعقل شحال بطاطا شحال. الا كل واحد من خارج الجزائر طاح في هذا الفيديو ما تخلعش خويا، ماشي كاع اللي يبيعوا هكا في الجزائر، الله غالب مسكين هذا هرب من ال série تاع Walking Dead. La deuxième vidéo. هو انا ما نكفر معاك ما والو، في زوج كلمات نفصل لك، في زوج كلمات نفصل لك اسي فادرو. كنت مطريني طول حياتك ما تجيبش biceps و corps كيما هذا، خاسر عليه 999 مليون، 999 مليون، 999 مليون، 999 مليون. كيما شفتوا هاد السيد راه يقول لك باللي ال corps تاعو خاسر عليه 999 مليون. $999 مليون. هو كان قلت 5 ملايين، 6 ملايين، 10 معليش، 999 شغل قول مليار وخلاص. 999. كنت مطريني طول حياتك ما تجيبش biceps و corps كيما هذا. Oui مليح، صفقوا له صفقوا له. You know, coming to where I am, it's been a long road. Troisième vidéo. هذا شيخ تاعي قراني في الصيام، ما يجوزليش نقولها له في وجهه، لكن والله صدقه اوصله الى هذه المرتبة، ويكفيه فخرا ان رئيس الجمهورية. انا راني فريب، راني مضطهد ومظلوم. بلغ بهم الامر الى جيب جيب جيب. Bon انا في هاد la vidéo عجبتني غير اللقطة تاع كي قال له راني مضطهد ومظلوم. كون كي شكرتو هذيك خليتها من بعد بينك بين وصونسيبين ماشي حدا الناس. عمي بصح هي لو كان تجي تشوف ورانا حاجة مليحة، اذا حبيت تحشيها لكاش استاذ في الجامعة دير له غير كيما هكا. مع هذا الاستاذ نتاعي والله غير افضل استاذ نشوف في حياتي، استاذ هايل، ناس ملاح، كلش كلش والله غير تعرف، والله غير نحبوك استاذ اقسم بالله، والله العظيم ما شو غاي الناس اقسم بالله غير كاع يشهدوا لك بالخير وكاع يقولوا باللي انت ناس ملاح، وربي يحفظك ان شاء الله وربي يخليك لينا ان شاء الله. المهم استاذ سونسمير راهي خاصني 5 نقاط باش نطلع العام برك، اذا تقدر تعاوني معليش. نروحوا لل quatrième vidéo. قصة غريبة تحدث مع تلميذ إسلام الذي وقع ضحية سحر حرمه من الدراسة منذ سنة ونصف، حيث كلما رأى كتابا أو سمع كلمة مدرسة حل برك حل، يا خلاص راح الكتاب حل حل. كيما شفتوا في هاد la vidéo هاد الطفل راه يقول لك باللي كل ما يقربوه للمسيد ولا يقربوا منه كاش كتاب يتصرع ويتغمضوا عينيه وما على باليش. يا طفل تروح تقرا. انا ما نروحش. شوف. شوف شوف كيف يصرى فيا، شوف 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 شوف. لمساعدة هذا الشخص اتصلوا على، والله ما على بالي، اتصلوا وخلاص. طول حياتي وانا نخمم في عفسه باش ما نروحش للمسيد، mais jamais لقيت فكرة كيما هادي. صا كيفاه يخمم هاد الطفل يا محاينك، normalement يعطولو جائزة نوبل تاع الذكاء. Et voilà خاوتي، رانا لحقنا la fin تاع la vidéo، ان شاء الله تكون عجبتكم. اذا عجبتكم ديروا لنا j'aime، بارطاجوها. وحبيت نقول لكم ثاني بلي راني داير défi، لو كان تلحق la vidéo 10000 vues و 1000 j'aime، راني راح ندير vidéo live في la page فيسبوك نح فيها شعري كاع بال zéro. Mais عندكم سيمانه في يدكم برك، لو كان تفوت سيمانه وما تلحقش la vidéo 10000 c'est bon نانيلو، mais لو كان تلحق نديروها. وانا ما بغالي غير نقول لكم تهلاو في رواحكم وسلام. في حياتي وش ما تشوفش فيا ليكي تاني فراغ فرصاني تحلم شي تاني قالي طح. خاوتي هاد la vidéo c'est juste ضحك و plaisir، ما يناوي نعلق على حتى واحد. Peace out.